راه كانوا ديسيديو يتقالوا في التلفزيون دائما اللي ديسيدي يتقالوا في العشيه في التلفزيون. C'est la raison pour laquelle je pose la question pour que les employés de pharmacie puissent pouvoir discuter avec la population et leur dire la vérité et la réalité. Parce que tout ce qu'on entend à la télévision ou sur la radio, nous, ce qui nous concerne, qu'est-ce qui se passe dans notre région pour qu'on puisse discuter avec la population d'ici. دابا راه كاين ديجا في هذوك لي 3000 اللي تيقولوا كاين 34 كا في الماروك ديسك لو 24 12 34 ديسي 34 ديسي. دونك ونيفو حنا ديال ينزكان اكادير راه كاين عندنا او 3 6 ما عرفتش دابا شنو بار لا سويت شنو ولكن الى لي دياغنوستيك راه اون ديكلين ان بتي بو دو طون ان طون ديكلين لي دياغنوستيك اون دون با اون دي با اش ان باش بور كي يورا با دي بروبليم. C'est-à-dire, il est décidé par les méningites, il est décidé par autre chose, mais normalement, c'est la chair. Alors, on va poser la question à la salle. Est-ce que les gens, qu'est-ce qu'ils disent, la population qui s'écoute, ils ont parlé? ريبو يصابون الماء هذه وحده. واش كاين شي فيروس اللي تيقتلو غير الصابون والماء؟ هادشي هادي كيقولوا عندنا. واش هادي غوشاش اللي دايرين ثانيا هاد الفاكسان اللي تيخدموا عليه سنين وسنين حنا هادو خدموا في 3 ايام ولا 4 ايام. ثانيا هاد الشيء اللي تيديروه ما عندوش علاقه بالازمه الماليه العالميه. واش ما عندوش علاقه بالازمه ديال الازمه الماليه العالميه؟ الاولى الصابون، الثانيه هاد الكوكولكولي ديال هاد الفاكسان اللي داروا في 3 ايام ولا 4 ايام وخرجوا. ثانيا الازمه الماليه واش ما عندوش علاقه. ثالثا واش ما لاحظتوش الفرق ما بين رحمه الله اللي داز هاد الايام واحد اللي قبل كان الرواح عادي الجهد كل دار فيها 3 ولا 4 ملي طاح الشتيوه الحمد لله ما كاين لا هذا لا ذاك. كتلقاو معاه كياخذ الفوتيني الباب هادشي اللي كيتخاطب. On restait bouche bée devant les clients. On n'avait aucune réponse aux clients pour être juste et ferme. On ne savait rien dire. On n'avait aucune formation. Jusqu'à maintenant, grâce à l'association Tzadamon et Dr Korbesh, qui nous a montré beaucoup de points, peut-être qu'on pourra bien répondre aux gens et au moins leur donner une image sur la maladie et les vaccins. نجاوب واحد الشيء قبل السؤال. قالوا الاخ اشقري على الازمه العالميه، ولكن هذه الازمه العالميه بالنسبه لامريكا ما غاديش بيت باش تفاكسيني حتى هي الشعب ديالها كلشي. الصين حتى هي كتفاكسيني كاع ما عندها يعني حتى الكميه باش تبيع لبرا كتفيكس. واش هي غتحرك الشعب ديالها كلشي التوتال دو ا زد يعني على حسب مثلا باش بيقولوا باش لي لافوا 200 ناس باش يبيعوا ويشريوا. ما كنظن هذه مساله يعني غبيه مثلا شويه يعني فيها شويه ديال البلاده باش نفكروا بهذا المستوى هذا. لان الدول المتقدمه والدول اللي صنعوا هما الاولين بداو الا كانوا كيغشوا قالوا لك هادو نعطيو للدول العالم الثالث وهادو يعني وصلوا لها الاكثر من ذلك. وصلوا لها الصهيونيه، وصلوا لها بان النمو الديموغرافي كاين عند المسلمين خصنا نديروا لهم شي فاكسين. ولكن هادشي حنا عندنا علماء عندنا سونتر ميديكامون اللي كنظن كما كيقولوا دار دي كونترول ديالو، دار التحاليل يعني دي زاناليز كاليتاتيف كونتيتاتيف. كنظن ما غاديش نكونوا اغبياء حتى لهذه الدرجه. شكرا. هادشي راه كيتقال في الكونتوار. هادشي راه كيتقال في الكونتوار. لا ما غاديش تركز. دخلتو شي شعبان مع رمضان. Docteur Azao qui a lancé la question, je m'excuse. Comme ça, pour bien éclaircir les choses, pour ne pas mélanger. Mais c'est justement l'intérêt de ce débat, et c'est là justement l'intérêt de ce débat et de la formation pour qu'on puisse avoir le même langage et le même état d'esprit. Pourquoi? Parce qu'il y a des patients qui viennent avec leurs idées et ils
vous disent n'importe quoi, et puis finalement, si nous, on ne fait pas très attention, on va justement à la dérive. La pharmacie, c'est un établissement de santé. Ils n'ont pas un espace pour dire n'importe quoi. Et si on se laisse faire par les dires des patients, et on va aller dans ce sens-là. Et au bout d'un certain temps, on va mélanger tout ce qui est scientifique, tout ce qui est économique, tout ce qui est religieux et tout ce qui est crise mondiale. Et c'est la raison pour laquelle, moi, c'est pas de la provocation, c'est pour poser le débat et dire la vérité que nous vivons tous les jours au comptoir. C'est ça. Pratiquement tous les jours, les gens nous posent la question, est-ce que je dois faire le vaccin? Qu'est-ce que vous en pensez? J'ai entendu parler à la télé, j'ai entendu parler à Al Jazeera, pour ne pas la nommer, et puis finalement, il faut que nous ayons un langage cohérent, c'est-à-dire ce que moi je vais dire, ça va être la même chose que va dire Dr Marbash, que va dire Fatiha, que va dire telle personne, à partir d'un document certifié, d'une vérité, d'une réalité, pour qu'on puisse avoir le même langage. Parce que si on n'a pas le même langage, on va être ridicule. Merci, Dr Azo. À vous, Dr Kabash. Je suis très, ce que dit le docteur Azeo, c'est très correct. Il faut parler le même langage. On parle aussi comme chacun qui n'importe quoi. On dit, حنا نروح السوق لبس تاع السواقين انا زعما انا واحد الطبيب كان لي واحد اليوم بحال تخاصم معاه قلت ليه زعما انا نهضر انا هضرت كاين كلام ديال السوق هذا ماشي ديال الطبيب ما سي با لان سي ديفيسيل انا بدات الهضره بزاف كل واحد يدي نابورت كوا وتتسمع ولا الانترنت دابا تشدك الورقه الانترنت تشوف شي حوايج كاين دابا راه غادي تقول كاع بان راه كتب نقول هذا بلاش راه بحال الغرف الفاكسان راه هضره انا كنقول واحد مثال من الناس يقول لي داك البلاد عندنا حنا نورمال نقول هذا كلام السوق كلام السواقي زعما ولكن الفوا سيانتيفيك وباري الميم لونغاج دابا هذه واخا تكون هذه الازمه عالميه ولا سيبوزو هذا الفيروس تصور ولا تقاد خصنا نوضوا ليه ونوضوا نقادوا دابا الدوله هي الدوله ماشي اوبليغاتوار الفاكسان يكون اوبليغاتوار اللي بغى يديروا ما بغاش يديروا ما يديروش كيشوف شنو اللي ما عمرش واحد جاوب لنا بس يقول لها هذه ولا هذه تاع ما سكوت يقول لك عطيك ورقه بس بس دونك كيف في عام واحد يتوفر له واحد النوغاز ديالو هذا هو النوغاز ديالو نوغاز كوريكت حنا ما ليطا ماشي حنا ولا ليطا المينيستير ولا شنو تيقول لك فوالا الفاكسان ديسبونيبل كما قالوا فرنسا دابا المعارضه تتغوت على فرنسا علاش شريتو خسرتوا الفلوس بزاف راه خسرتوا لنا الفلوس اللي خصنا نخدموا بها لان فرنسا كانت سرقت الفاكسان في الناس ديال دوبل دوز 75 مليون تيقول لها الحكومه تقول ليه المصيبه كل ما شريناش ولا شرينا قليل وجات كانت لا بونديمي وكان البروبليم كي غنقولوا فو ميو شرينا وبقاو ولا غنبيعوا ولا غنديروا ليه بدون ما نشريوش دونك سي دابا الحمد لله حنا دابا تنرى من الطبقه هذاك الحمد لله الدوله شرات الفاكسان وكاين وتيقول لي بغا يديروا ما بغاش يديروا مرحبا راه ماشي اوبليغاتوار المهم راه كاين دواء كاين دابا راه السيرفيس دابا انا دخلت شويه في لي زورمون تنشوف في راه ليطا راه ما عندنا حتى حاجه بزاف الدواء ديال هاد الكريبتا ديال هذيك لان ليطا عطات فلوس بزاف كاين الدواء كاين هاد لوساد سوليسيون الكولي كاين كلشي كاين الفاكسان كاين راه ماشي الوزاره اللي عطات وزاره الصحه راه الكوفرنمون اللي عطاهم الصندوق ديال دابا سي ان بوزيتيف بالنسبه لي الدوله مزيان الحمد لله سرات لنا الدواء شرات الفاكسان سرات كلشي واللي بغى يدير وما يدير ما دير لكن دير ما تدير الله يسهل عليك لا مره كاع ما بغاش نعس صراحه ولا نسمع الناس ولا وسطي ما سوري قبل ما بغيتيش ما بغاش ولا سيدي بحال كاع Des questions, mes chers collègues? Je suis webmaster, je viens d'enregistrer ce format auto-formation et j'ai l'intention de le publier sur le site de l'association. Donc, je demande si je peux avoir votre confirmation pour le publier sur Internet.